ايه الهبل اللي انا بعمله؟ والله يا جدعان انا بتحصل حاجات وانا بصور الفيديوهات دي قسما بالله لو اتسربت انا هروح في داهيه، هيبقى منظري عره. مبدئيا لو انت مش بتشوف المنتدى بتاع اليوتيوب ممكن تخش عليه لما تتك على الاسم بتاع القناه من هنا، وبعد كده تخش على كلمه المنتدى او كوميونتي زي ما انت شايفها قدامك كده بالظبط. ولو انت اول مره تشوفني فانا احمد مامون، بيقولوا ان انا بعمل فيديوهات كوميديه او ساركاستيك، اي نعم هي بتبقى سخيفه جدا مش عارف ازاي يعني، لكن بيقولوا انها بتعجبهم يعني. فلو حابب تكون من المجتمع بتاعنا ممكن تدوس سبسكرايب من تحت واعمل رينج للبل او فعل الجرس عشان يجي لك ان احنا نزلنا فيديو جاي. انزل يا ابني بالانترو يا ابني خلينا نخلص. دكتور اكس دكتور مش بتاع طب. احنا هنتكلم في الفيديو الصغير ده او مش صغير هيبقى كبير يعني عن المذاكرة. يا الله يا ولي الصابرين، المذاكرة هي شيء ممل لأقصى حد في كوكب الأرض. حتى تحس ان صوتي كده في حاجة غلط وانا بتكلم، والله انا مور اتراكتيف لما بتيجي سيرة المذاكرة، تحس ان انا داخل ماتش ملاكمة اساسا يعني. مبدئيا المذاكرة هي شيء سخيف جدا انا عارف، وانت لما بتيجي سيرة المذاكرة جسمك بيلبش كده، تحس ان في حاجة غلط زي ما يكون حد بيقول لك فلان مات، اللي هو عادي ايش المشكلة؟ قوم ذاكرة، ايه ده في ايه؟ المفروض ان ربنا خلق جواك غريزة تسمى غريزة الفضول او اللي سمت فيما بعد باسم غريزة التعلم. يعني ايه الكلام ده؟ يعني هقول لك على حاجة لطيفة خالص. هات لعبة بلاستيك صغيرة ووريها لطفل، المهم يعني بعد ما توري اللعبة للطفل ده تخبيها ورا ظهرك، هتلاقي الطفل ده قلب افاتار وفضل ينط فوقك ويجي من وراك ويجي من قدامك عشان خاطر بس يشوف ايه اللي انت وريته له ده. ونفترض دلوقتي ان انت اديت له اللعبه دي، هتلاقيه مره بيتكلم معاها، مره بياكلها، مره بيسمع منها، مره بيكسرها اساسا. يعني المتخلف ده مش تخلف، ده ما يسمى بغريزه التعلم او الفضول عن حاجه مش معروفه. يعني ايه الكلام ده بقى يا سيدي؟ المفروض ان دلوقتي اي حد في الدنيا بيبقى عنده قناعات، فالطفل الصغير ساعه ما شاف البتاعه دي وكسرها ولعب معاها وما الى ذلك من الحاجات اللطيفه دي كلها، اتبرمجت في دماغه او في عقله الداخلي عباره عن شيء ما بيتكلمش، مش بيسمع، مش بيتاكل، ممكن يتكسر عادي جدا، طبيعي خالص يعني. طبعا بقى انت قناعاتك السلبيه اللهم صل على النبي حاجه زي الفل، المذاكره شيء سخيف جدا. وهو ابن خالته اهو ذاكر ما دخلش الكليه اللي نفسه فيها مثلا، وانا اذاكر ليه يعني وانا اللي عامل التغيير؟ هقول لك على شيء لطيف قوي كده، القناعات عموما هي اللي بتولد السلوك او بتاكد على السلوك. يعني انت دلوقتي لو مقتنع ان المذاكره صعبه، انا لو بتصفي البلدي مش هقدر اقنعك ان المذاكره شيء كويس طول ما انت في عقلك الداخلي فاهم ان المذاكره شيء وحش. هقول لك على مثال بسيط يوضح الموضوع ده. هنرجع بالزمن لورا خالص من ايام انسان الكهف الاول، انت اول انسان جه على الارض انت ومراتك، ربنا رزقك الحمد لله وجبت عيل صغير ومحدش يقول لي ازاي، وماشي انت وابنك الصغير بتتمشوا في الغابه، واذ بفجاه وتلاقي في شيء باربع رجلين وعنده شعر في راسه واسنانه بتتفتح كده وبيبرق لك، فانت بمنتهى العفويه والهبل قلت لابنك يا حبيبي العب مع الكائن اللي هناك ده، راح ابنك عشان يلعب معاه فالاسد راح جاي كله وانت طلعت تجري زي الكلب. جيت الحمد لله ربنا كرمك للمره الثانيه بعيل تاني وشفت الشيء الاصفر اللي باربع رجول وشويه شعر في رقبته وعنده اربع خصل شعر في بقه ويبص لك برضه نفس البصه، فبالتالي هل هتسيب ابنك يروح او حتى انت هتروح عشان تلعب مع الاسد ده؟ اكيد لا، عشان انت اتبرمجت في دماغك ان الاسد كائن خطير، الاسد يدمر، الاسد يقتل، الاسد هو الكلبني. عرفت بقى ان القناعات هي اللي بتولد السلوك بتاعك، ان انت دلوقتي متيقن ان المذاكره شيء ممل وبارد ورخم، فشيء اكيد اما تيجي تذاكر هتلاقي الموضوع سخيف جدا. تقريبا في احصائيه بتقول ان البني ادم بيتكلم مع نفسه كل يوم زي ما انا بتكلم مع نفسي كده مثلا 5000 كلمه في اليوم. ال 5000 كلمه دول 70% منهم بيكون كلام سلبي، اللي هو اساسا بيولد الصفات الطبيعيه للبني ادم. الكلام بيتحول لقناعات والقناعات تتحول لسلوك، السلوك يتحول الى اسلوب في التعامل، جمعيه ودايره. فالمفروض الفيديو ده انا عامله عشان خاطر هنناقش فيه كل المشاكل اللي بتقابلك في المذاكره، من اول انا بزهق وانا بذاكر واحسن طريقه للمذاكره للنسيان وشويه تكنيكات اخرى. فهنبدا باول حاجه، ايه هي احسن طريقه للمذاكره؟ مبدئيا انا مش ساحر ولا جاي اقول لك السر الذي يخفاه عنك العالم لكي لا تصبح ناجح في الحياه. المفروض ان ربنا خالق فينا زي ما هو خالق غريزه التعلم، خالق لكل واحد فينا اسلوب معين في التعلم، لو انت عرفته هتقدر تسهل على نفسك كتير جدا جدا جدا. من اساليب التعلم المعروفه جدا جدا، في ناس بتتعلم لما تسمع اكتر، في ناس تتعلم ان هي تطبق بايديها. يعني انا مثلا من نوعيه الناس اللي بتحب تطبق، يعمل حاجه بايده ما يفهمهاش اساسا يعني، امال انا فاشل ليه في الكليه مثلا يعني. بس خلينا متفقين ان انت لو عرفت اسلوب التعلم بتاعك مش هتفهم زي اينشتاين او هتيجي تقرا ورقه هتلاقي نفسك حفظتها كلها، لا اطلاقا، هي مجرد هتحسن عمليه التعلم بالنسبه لك. خد بالك ان انا قلت هتحسن مش هتسهل، لان مفيش حاجه سهله، يعني هتتعب يعني هتتعب. احسن طريقه للمذاكره هو اسلوب كان بيستعمله اليونان القدماء اسمه فايمان.
فايمان تكنيك بيتكون من 4 خطوات رئيسيه. اول حاجه انك تحدد الشيء اللي هتذاكره اصلا، درسين 3 4 5 6 ايا يكن. ثاني حاجه المفروض هتحدد تذاكر كام صفحه من الدرس ده، عموما الدرس كله 10 صفحات 5 صفحات 6 صفحات ايا يكن. دلوقتي الحمد لله انا اخترت الدرس وحددت هذاكر منه كام صفحه، ماذا بعد ذلك؟ ثالث حاجه ابدا ذاكر فعلا. يعني ايه ابدا ذاكر فعلا؟ يعني عادي جدا امسك ورقه وقلم وذاكر زي ما الناس بتذاكر جدا، عيد وكرر وما الى ذلك، وما توقفش عند الحاجه اللي انت مش فاهمها. يعني دلوقتي الحته دي مش فاهمها، علم عليها بقلم اسود او قلم احمر، شخبط في الكتاب وقطعه، ابوس ايدك ما تسيبوش جديد. بعد ما تشخبط وتقطع والحمد لله يبقى كده انت عملت اول 3 خطوات بنجاح جدا الحمد لله. رابع حاجه واهم خطوه فيهم حرفيا ان انت تشرح لغيرك. ماذا؟ عارف انت الاجانب لما بيجي يقول لك وات؟ انا بحاول اقلدهم بس طلعت وحشه جدا. المفروض انك تشرح لحد من صحابك مش فاهم الدرس ده، او تتفق انت وواحد صاحبك ان انت هتذاكر الحته الفلانيه دي وهو هيذاكر الحته الفلانيه دي، انت تشرح له الحته اللي انت ذاكرتها وهو يشرح لك الحته اللي هو ذاكرها. خد بالك ان طريقه الشرح ان هو يشرح لك وانت تشرح له من اكتر الاساليب اللي بتنفع وبتجيب جدا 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 فوق ما تتخيل. اتاكدت بعد كده لما شفت دراسات اكاديميه معروفه جدا بتثبت ان اي حد بيذاكر حاجه ويروح يفهمها لحد تاني مثلا هو اكتر حد بتثبت عنده المعلومه. فروح اشرح لحد من صحابك. من ضمن اهم الملاحظات اللي انا عايز اقولها لك انك لما تيجي تشرح لحد من صحابك اعتمد على الاختصار. الاختصار ان هو انك تديله الزتونه، يعني اللي هو ايه، خلاص الموضوع ده بيتكلم عن كذا، خلاص الموضوع بيتكلم عن كذا، انا عندي الموضوع بقى. وتاني حاجه انك تتكلم بلغتك العاديه. شوف انا بتكلم ازاي وشوف الدراسات الاكاديميه اللي انا جايب منها الكلام ده بتتكلم ازاي، اللي هو كلام علمي بحت انجلش معاق ذهنيا. انما انا بحاول افهمك الموضوع بمنتهى البساطه. يعني عبقري انا والله يا جدعان. ما بحبش اتكلم عن نفسي كتير، انتوا عارفين طبعا انا ما بحبش اتكلم عن نفسي كتير. من ضمن اكثر عيوب اسلوب فايمان ان انت ممكن ما تلاقيش حد تشرح له. ممكن مش بعيده، يعني في بنات بتتكسف تخرج، في ولاد بيتكسفوا يخرجوا مثلا ان هو يشرح لحد من صحابه. فالحل الوحيد من وجهه نظري الشخصيه ان انت تصطاد حد من اهلك، اخوك الصغير اختك الصغيره، حتى لو 5 أو 6 سنين، وشرح له الموضوع. فلو انت ما عندكش اخوات او اخواتك منفضين لك فانت ما عندكش غير حل واحد فقط، وهو مراية أوضة النوم أو الحمام. إيه الأوبر؟ المفروض إنك هتشرح اللي أنت ذاكرته قدام المراية، هتفهم كل حاجة محتاجها بكل الحاجات اللطيفة دي كلها، أنت هتشرحها قدام المراية بشكل فعلي لنفسك أنت. أي نعم أبوك وهو معدي أو أمك وهي معدية هيقول له أنت بقت متخلفة ولا الواد بقى متخلف، بس ما علينا يعني، إحنا أهم حاجة نطلع فاهمين الدرس وكل الحاجات اللطيفة دي. مالناش دعوه بكلام الناس بقى. وكده تكون خلصت من اول حاجه وهي ايه هي احسن طريقه للمذاكره. وثالث حاجه مع بعض اللي هو ليه المذاكره ممله وانا بتضايق منها وازاي ممكن اخلص من الضيق ده. خلينا متفقين ان انت المفروض دلوقتي ما تكونش على اليوتيوب، والمفروض كمان ان انت عندك حاجه تعملها، بس انت جاي تتفرج عليا وانت عشان جاي تتفرج على شخص عظيم زيي فانا مش ههزقك لان انا عارف ان انت مريض، فبالتالي هنحاول ان احنا نلاقي حل سوا. متصالح مع نفسي جدا. خلينا متفقين ان المذاكره شيء ممل لابعد الحدود خالص، حاجه مستفزه. اذاكر ليه انا وانا في ايدي ان انا العب بلاي ستيشن مثلا؟ يعني مبدئيا انا هقول لك على شويه حلول لو عملتهم، ودي حلول انا مجربها تجربه شخصيه. اول حل قوم اتمشى وسيب اللي انت بتعمله. نعم، اثبتت 10 دراسات ان انت ما بتكون بتذاكر وتروح تغير الوضع او الحاجه اللي انت بتعملها، مثلا انا بذاكر عربي دلوقتي وزهقت، فانا هسيب المذاكره خالص وهنزل اشتري كيس دوريتوس من عند البقال اللي جنبنا وهاكله وهرجع اذاكر تاني. اثبتت الدراسات ان انت ما بتعمل الحركه دي عقلك بيفرز هرمونات الدوبامين ان هو خلاص ارتاح واتبسط وغير اللي هو بيعمله، لا احنا نبدا نركز تاني بقى. فسيبك من اللي انت بتعمله وقوم غير الوضع اللي انت فيه. ثاني حاجه ركز على حاجه معينه تخلص. لو انت شخص عظيم زيي وعندك تو دو ليست كده لطيفه وبتحب تكتب فيها الحاجات اللي هتخلصها في اليوم، فالمفروض لو انت عندك كشكول زي ده بتكتب فيه الحاجات اللي بتعملها ترميه في الزباله عادي جدا، ولا كان لاقي 30 لازمه، وتبدا تحدد حاجه واحده بس تخلصها في اليوم كل شويه. ان انا هذاكر النهارده عربي وفيزياء، المفروض ان انا بذاكر عربي دلوقتي هرمي الفيزياء في الزباله وهبعدها عني خالص. ما ترميهاش في الزباله، انا بافور، انا عارف انت ما هتصدق اساسا ترميها في الزباله. يعني ركز على حاجه معينه وحط في دماغك بكل تركيزك ان انت عايز تخلص دي بس. انا هخلص دي بس، انا هخلص دي بس، انا هخلص دي بس، انا هخلص دي بس، انا هخلص دي بس. قوم ارقص قوم ارقص. ثالث حاجه ممكن تعملها، نظف المكتب اللي انت بتذاكر عليه. نظف المكتب اللي انت بتذاكر عليه او اي مكان حواليك. يعني لو نفترض انت بتذاكر في اوضه النوم وما عندكش اوضه خاصه بيك، او بتذاكر في الصالون حتى، يعني فحاول على قد ما تقدر انت تنظف المكان اللي حواليك. ساعه ما تنوي ان انت ربنا ينفخ في صورتك وتذاكر، فانت اول حاجه المفروض تعملها انك تقفل باب الاوضه، واهم حاجه انك تبعد عن المشتتات اللي حواليك كلها. يعني ايه تبعد عن المشتتات؟ يعني تقفل التليفون، تقفل الاوضه،
النهارده، تخش تقعد على السرير تقفل النور وتنام. ومذاكر يا حيوان. انا ما بتجيش غير بالتهزيق. النسيان من اكثر الحاجات السخيفه جدا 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 جدا. والمفروض عشان خاطر الفيديو بدا يكون ممل جدا، حد عظيم جدا يعني، ازاي تملوا وانتوا بتتفرجوا عليا؟ مش فاهم انا يعني. اول حل قانون او حل اسمه SRS او التكرار المتباعد. يعني ايه التكرار المتباعد ده؟ ان انت مثلا ذاكرت الدرس وليكن يوم السبت، قبل ما انسى، المفروض ان انت خدت درس النهارده، يستحسن انت تذاكره يا اما يومها يا اما باقصى وقت بكره الصبح. بمعنى ايه؟ يعني مثلا انا خدت الدرس يوم السبت الساعه 4، فيا اما هذاكره يوم السبت بعدها بالليل الساعه 5 او 6 او 7 او ايا يكن، يا اما هذاكره يوم الاحد الصبح او الحد بالليل، لان ده بيبقى احسن وقت دماغك تثبت فيه المعلومات. النسيان حل بسيط ان انت تستعمل تكنيك التكرار المتباعد، ان انت ذاكرت الدرس النهارده تسيب يومين وتذاكره في الثالث. يعني مثلا ذاكرت الدرس يوم السبت هسيب الحد والاثنين وهذاكره الثلاث، ذاكرته الثلاث هسيب الاربع والخميس وهذاكره الجمعه. الصوره اللي قدامك دي هتوضح الموضوع اكتر واكتر، ان انت تحدد درس تذاكره يوم واثنين لا، يوم واثنين لا، ده في اول اسبوع. ثاني اسبوع هتذاكره مره واحده بس، اللي هو هيكون يوم الخميس يوم السبت يوم الثلاث على حسب اليوم اللي انت عايزه. وطبعا على مدى شهر كامل هتعمل الموضوع ده، يعني الدرس هيتذاكر تقريبا فوق ال9 مرات في الشهر، ده درس واحد بس. ثاني حل ممكن تستعمله في موضوع النسيان ده، انك تستعمل تكنيك ذا ليون بالاس او القصر الكبير. القصر الكبير ده ان دماغك نفسها بتتكون من خلايا عصبيه شبه موضوع القصر بالظبط، فانت خلاص ذاكرت الحاجه وبقيت متمكن منها تمكن تام، تبتدي تغمض عينك وتاخد المعلومه دي تحطها في اوضه من الاوض اللي انت هتخلقها او هتلاقيها جديده. بمعنى ان انت عامل اوضه معينه في دماغك لاوضه مسميها معمل الفيزياء. طبعا التخيل هيبقى سهل جدا جدا بالنسبه لك، يعني معمل الفيزياء او مكتبه الفيزياء مثلا، هتخش جوه تاني رف على اليمين احط هنا المعلومه دي. ما تتريقش عشان كنت بتريق زي كده ولقيتها نفعت وانا اتريقت على نفسي بعد كده اللي لقيتها نفعت وطلعت زي الدفتره مطلقها اساسا وطلع الموضوع صح يعني. وطبعا مش محتاج اقول لك ان التكنيك ده كان بيستعمله ابطال العالم زمان في اليونان. خامس حاجه ازاي تسال سؤال. في ناس بتسال اسئله زي المتخلفين جدا عادي كده، اللي هو انا مش فاهم حاجه فاروح اسال الاستاذ. لا يا متخلف، مش كده. المفروض عشان تسال سؤال لازم تحدد كويس انت ايه اللي هتسال فيه. يعني نفترض انت فهمت درس الممنوع من الصرف كله، لكن الحته الصغيره دي او الكبيره دي انا مش فاهمها، فبالتالي انا كتبتها في ورقه خلاص وهروح اسال فيها الاستاذ. خد بالك ان السؤال الجيد هو نصف الاجابه، فلازم تحدد كويس قوي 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 ايه اللي انت مش عارفه. ده هيسهل كتير جدا على نفسك وهيخليك انت يونيك او فريد من نوعك يعني. سادس حاجه بقى تكنيكات واشياء اخرى ممكن تساعدك عشان تخلي موضوع المذاكره ده شيء جميل جدا بالنسبه لك. اول حاجه انك تستعمل تقنيه بومودورو تايمر او بومودورو تكنيك. تقنيه الطماطمايه او البومودورو تايمر دي بتتكلم عن ايه؟ انك تجيب التليفون بتاعك وتظبطه على 25 دقيقه. 25 دقيقه دول هتبدا تركز تماما انت تذاكر ال 25 دقيقه دول كلهم، وبعد ما تخلص مذاكره تبدا ان انت تاخد راحه 5 دقائق من كل حاجه، تفضل مسترخي او تقعد على الكمبيوتر او تقعد على التليفون او تلعب دور من لعبه ايا يكن، بس 5 دقائق فقط. لو ال5 دقائق بالنسبه لك حبه صغيرين ممكن تخش على التكنيك الثاني، وهو انك تذاكر 45 دقيقه وتاخد راحه 15 دقيقه كاملين. اما انك تذاكر 25 دقيقه وتاخد بريك 5 دقائق، واما انك تذاكر 45 دقيقه وتاخد بريك 15 دقيقه. تاني حاجه خلي جنبك كشكول او كراسه صغيره تكتب فيها الملاحظات اللي شدت انتباهك في الدرس ده، وليكن الشاعر هنا كان يقصد كذا او عمل كذا او هنا في معلومه بتتكلم عن كذا. خلي جنبك دايما كشكول تكتب فيه ملاحظات فقط، ملاحظات مش تذاكر فيه. الحاجات دي بتنفع جدا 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 واسال مجرب يعني. ثالث حاجه بعد فتره من المذاكره ولقيت نفسك زهقت تبدا اتمشى، خش المطبخ، كل بطاطس، تنزل كل، اعمل اي حاجه. اهم حاجه لو لقيت نفسك زهقت تسيب اللي انت بتعمله وتروح تعمل اي حاجه ثانيه. طبعا لو وصلت لهذا الفيديو فانت حد تنين وفعلا عايز تعمل حاجه، لان محدش يوصل لنهايه فيديو زي ده الا لو كان فعلا هيعمل حاجه كويسه، وانا مبسوط بيك. فمن نهايه الفيديو ولو انت حابب تكون جزء من المحتوى اللي احنا بنقدمه ممكن تدوس سبسكرايب من تحت واعمل لايك للفيديو لو عجبك، وقول لي تحت في الكومنتات ايه اكتر شيء لفت انتباهك من الحاجات اللي انا قلتها. السلام عليكم.